في هذه الأمسية الليلة للشعر فيها حضور، ومع شاعر قبائل ولد علي الشاعر ناصر ابن مصلح الأحمدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يمسيكم بالخير جميع. والحقيقة بقول لأبو ياسر أحبك الله الذي أحببتنا فيه، والله ما يختلف على حبك اثنين يا أبو ياسر، الله يطول عمرك. ودائما أبو ياسر يقول لا تمدحني، ما مدحتك أنا، أفعالك اللي مدحتك يا أبو ياسر، ولكن بقول والله غير أمدحك ما دامني حي وما دامني شاعر وأمثل قبيلة. يوم أمدحك والله إن الفخر لي، ومن لا مدح شرواك وعزتي له، ولو يسجنوني بسجن ويكتفوا يدي والله غير أمدحك بشتى وسيلة. وماني بمدحك يا بيض الوجه مخطي، لا والذي ما خاب من يلتجي له، مدحك مدحك ماني بمدحك يا بيض الوجه مخطي، لا والذي ما خاب من يلتجي له، مدحك من قبلي إذا كنت ناسي أمير مكة والرجال الأصيلة، قال أنت قدوة وعبر تلفاز مرئي شهادة آل سعود ما هي قليلة. أشعلت من جودك وفي دربك الضي، وهمك وهم اللي يجي لك تشيله، ما انت من اللي بالصعيبات تقفي تقف لها ولو هي تجي مستحيلة، دايم ومع ربعك وبالفعل توفي، وعندك على ما وعندي على ما أقول علم ودليلة. لجلك عظيم تشوف أفعالك شوي، رقيت بأفعالك الرأس الطويلة، من فضل ربي لك تبذل وتعطي، سخرك ربي للفعول الجميلة، تبذل يمينك عن يسارك وتخفي، تبغى الأجر من خالقك والحصيلة. ولو كان عايش بهالزمن حاتم الطي يقول يا يوسف ما فيك حيلة. ومن يجهدك ومن يجهد أفعالك ما له سوى الكي، ويحبس ولو حتى يحضر كفيله، بقلوبنا منزلك والله عالي، وندعي لك الله كل يوم من وليلة. الواحد اللي له عباده تصلي سبحانه اللي كلنا نلتجي له، من فضله يزيدك وبالخير يجزي، ويجعل سنينك يا أبو ياسر طويلة. ما أقولها من فضله يزيد ومن فضله يزيدك وبالخير يجزي، ويجعل سنينك يا أبو ياسر طويلة. ما أقول يفداك الردي راعي الغي، أفداك أنا وأنا زبون الجزيلة. والله يوم أمدحك ما أبغى ولا شيء، الجد واحد كلنا ننتمي له. يوم أمدحك والله إن الفخر لي، ومن لا مدح شرواك وعزتي له، والله غير أمدحك ما دامني حي وما دامني شاعر ومثل قبيلة.